المغاوير لو كانوا مرضى ولا. المغاوير ما بيركعوا لحدا إلا بس وقت الصلاة بيركعوا. هاي كيفك؟ ça va؟ الحمد لله. أنا فارس من 7 سنين أمريكا الصراحة. أنت فعلا لا شوف لا شوف لا بس خلص لا شوف يا رب. بدي اتحداك بس. أنا وأنت نسيم الروح. جمعتين زمان بس بنشوف. صوت الحلو الضيف أحلى. صوت الحلو الضيف أحلى من أحلى كليب، يعني ما في كليب بعد بلبنان أنجح من هذا. أنا حبيت كليب الشرف عنوانك، حبيته؟ وصوت الحلو الضيف على طول بحطها هون بدورها. أقسم بالله العظيم أن أقوم بواجبي كاملا حفاظا على علم بلادي وزودا عن وطني لبنان. والله العظيم، والله العظيم. لبنان انت الوايل ما عنده اغلى منك، لو دق بوابه الليل بيصرخ وبيسأل عنك. لبنان انت الوايل ما عنده اغلى منك، لو دق بوابه الليل بيصرخ وبيسأل عنك. وينك خلي الكون يشوف نحن رجالك لما يطوف. وينك خلي الكون يشوف نهر رجالك لما يطوف عالدر لبنان. عمران الدار بوجودك داير مندار، عحدودك عمران الدار بوجودك داير مندار، عحدودك إكليل الغار لجنودك لايق عشقين رجال. هلا ان شاء الله قريبا نازل كليب تبع الخيل غير صوت الحدا، بس واحد ثاني يعني على اهم. انت هيبتك وصوتك. الله يطول عمرك حبيبي. انا من زمان بقول لهم حابب شوفه هيك شخصيا. عم يشغلوني ماني كافيه، قلت ما اخفي، بس عن جد لحديد هلا ماني مصدق. حبيبي يعني صار عمري 29 سنة، يعني قولي شرف شوفك يعني هاي شخصيا. والله يعطيك الصحة والقوة، بتكون قبضاي وصبور. وانت والمغاوير. اكيد اكيد نحن كلنا جيش. بس انت قاعد على المليلي وهيك هيبتك وصوتك بيلبق لك تكون قائد. حبيب قلبي، حبيب قلبي، هيدي شهادة بعتز فيها يا طوني. انا بدنا نصير رفقة. خليك. الله يطول عمرك، الله يخليك يا رب. ونتشكر صوت نضال، يعني خلتنا نشوف هالوجه، هالوجه بضل ضاوي. انا بتمنى اليوم رايح يعني تعتبرني خيك. والله يطول عمرك. وحياة اولادي ما عم بعنيها، ماني عم جاملكم ولا انا بعتبر حالي خيكم. واساسا اهل بشري واهل بعلبك واحد، بتعرف انت نفس التقاليد ونفس الله يخليك، الله يخليك، الله يطول عمرك. الانسان وعطول نحن كمان من 10 سنين كمان. الله يخليك. وما بده يعني ما بده شيء يخلص. حبيبي يا طارق، سلم لي على الوليد. كنت اتمنى اتعرف عليك بظروف احلى من هيدي، بس ولكن دائما الايمان بالله الواحد لازم يكون صبور، وان شاء الله يا رب يعني الله بيقومك بالسلامة ان شاء الله على طول صوتك، وبترجع بتركب خيل وبتركب على الملالة وبتضل بطل دائما مثل ما تعودنا عليك. طولنا عمرك يا رب. اللي عملتوه بنهر البارد هذا شيء بيرفع راس كل اللبنانيين الحقيقة، يعني هذا عمل كان جبار وعمل مشرف لكل اللبنانيين، وهذا السبب اللي خلاني اقدم غنية الجيش. لما قدمت غنية الشرف عنوانك بعنيها، لانه هيدي الحقيقة. الشرف والكرامة بتاعك على طول انت هايبتك وطلتك للجيش، ويفتخر فيك الجيش. انا ان شاء الله بس ارجع برجع باستمرار بضل زورك. بس انا حبيت انه انبسطت شوفك انه اول ما اروح على باريس تعمل عملية، ومثل ما الله بريد. اخر السنة نحن مسافرين، اخر الشهر، وان شاء الله ترجع العملية. بتركوا رقم تليفونات كمان بروح على اوروبا كثير، بكي كمان هون كثير بشق علي بشوفه كمان. ان شاء الله ارجع امشي وانا وياك نكزل على الخير. والله على راسي. هاي مزرعتك عندي. ها انا بدي اضطر امشي لانه عندي طيارة هلا على ابيجان، وان شاء الله بس ارجع اذا كنت بعدك هون بشوفك هون، وان شاء الله ضل اسم عصير الحلوين. ورحت على باريس بشوفك. ضلت بطل طليت عالسكايت وعلى هذا الابطال بفلوا. ضلت بطل طليت عالسكايت وعلى هذا الابطال.